عمرك، اتفضل يا استاذ مدحت. الحقيقه احنا نقصد المعارض يعني الشكل الاساسي للمعرض لانها الخطوه العربيه ودايما يعني بتخالف حاجه واحده بس هي الامكانيات. واحنا مش اقل امكانيات طبعا من اي دوله اخرى، يعني احنا عندنا الحركه الثقافيه عندنا كويسه جدا، واحنا يعني احنا القراءه والكتابه كلها يمكن من الاول المصريين اللي علموا العرب او علموا الناس كلها القراءه باللغه العربيه. ولكن انا بتكلم عن الامكانيات، يمكن امكانياتنا في الثقافه لم تجعل من البنيه الاساسيه للمعرض شيء نفتخر فيه اكثر من ذلك. استاذ مدحت، انت لك اصدارات داخل معرض القاهره الدولي للكتاب هذا العام، صحيح؟ صحيح، انا عندي يمكن اكثر من اصدار ثاني، عندي يمكن 5 اصدارات جداد غير الاصدارات القديمه الموجوده. نعم، ما هي هذه الاصدارات؟ عندي روايه، انا عملت اولا حقيقتين توقيع، منها حقيقه توقيع بعضها الاصل لنفس وهي اسمها روايه اسمها اكبر الموت، وفي تعتبر من روايات ادب الخيال العلمي. ادب الخيال العلمي طبعا اسمها في روايه ادب الخيال العلمي بتاعت شريف، وانا اعتبر ان انا من احد تلاميذ هذه المدرسه الذي دخلتها ومؤسسات ان انا اخذت خبره سياسيه في المدرسه عن طريق النت الاستاذ ناجي. النت فرض هذه المدرسه بكل حاجه يعني. وكذلك عندي حق توقيع ثانيه وعندي روايات ثانيه، منها روايه اسمها عوض اتصال، ودي روايه من روايات اساطير، والروايه دي بتتكلم عن مقتل دماء وهي غير مترجمه اولا، لان هناك قلائل من الروايات اللي نجدها تتحدث عن مقتل دماء اللي هي بتكون روايات عربيه، فيمكن دي روايات من القلائل اللي هي غير مترجمه. نعم. وكذلك عندي كتب التوقيع ثالثه، بس للاسف ما حدثتش ليه، انا عندي مجموعه قصيه او هي موسوعه اسمها دراسين زمنيه، كانت بتاعت كل الناس العربيه، بس للاسف ما حصلش على المصيبه عن نحو التوقيع. نعم. وكذلك روايات اخرى بس برضه مع نفس كل الناس بتتكلم روايه. اخيرا استاذ مدحت، يعني هذا المعرض الذي ياتي في موعد ثابت سنويا يعني يعتبر عرس ثقافي ومحفل كبير للمثقفين، هل تجد في ذلك فعلا متجسدا هذه الدوره؟ هو الحقيقه العرس الثقافي تغييري ايضا، يعني العرس الثقافي يعني الناس كتير من قراء وكتاب مجنونين، كانت لما حلوه وكانت الناس كلها جايه علشان تهتم بالقراءه رغم الإرادة السجيات يعني احنا بنلاقيها، ولكن انا بعتبرها من افضل السنوات اللي حصلت فيها معرض الكتاب بصراحه. نعم. اشكرك شكرا جزيلا الكاتب والاديب مدحت مطر، كنت معنا متابعا لمعرض القاهره الدولي للكتاب في دورته 48. شكرا جزيلا يا فندم على هذا اللقاء. شكرا. معرض الكتاب